هذاك شنو عنده علاقة بالعمر؟ بلاتي، شحال في عمرك؟ عندي 30 عام. 30 عام ياك؟ انا في عمري 24 عام، وكيعجبني اللي عيط لي princesse، حيت هذاك اللقب ديالي، وشي واحد اللي يعني اللي كيدلعني كيقول لي princesse. تينا راجلك، تينا في عمر 30 عام وجاب لك مونيكو وكيضحك معاك به وكتنعس به، بحال اللي قال لي هو، يعني اذا ما عملتيش ديك الموسيقى ديالو ما عتنعسش به يعني. من راسك، كملي. إيه؟ لا، هو قال لي. حيت هذاك نجيب، هو قال لي. هذاك nounours يلاه عنده شهر، هذاك nounours. قال لي اذا ما كانش هذاك ما تنعسش به، وكاميرا كانت كتصورنا ديك الساعه، كنجبدوا كاميرات. قال لي اذا ما كانش. الا كانت شي حاجة عندها شهر ما كنقدرش نعس بها، راه ما نعسش 30 عام، مشكله. راسك بقى الشغل ديالك، انا قلت اللي قال لي راجلك، انا ما نكذبش. صافي، داكشي اللي بغيت نقول لك انا. ما كملتيش. صافي كملت، قلت لك princesse هي ايمان. انا كيعجبني، كنحماق على princesse وكنحماق على ايمان. هادشي قلتي، زعما جوج هما. جوج بيهم. ولا يعيط لي princesse راه هو كيبغيني، ولا يعيط لي ايمان انا كنحترم الراي ديالو، حيتاش استغفر الله، حيتاش انا هي انا، ما نقدرش نبدل على راسي على شي واحد. وانا في الدار ما كيعيطوليش ايمان، كيعيطوا لي princesse، وانا تعودت على شي حاجة اسمها princesse يعني. هذاك الشيء اللي سولتك، واش كتستعري من ايمان؟ لا، ما كنستعرش. النظافة من الايمان، الايمان. هذاك الشيء ايمان سميه زوينه. يعني علاش انا غنستعر من الايمان؟ اسمي هذاك. اسمي هذاك. واخا، نرجع.